السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله مع بعضنا هنعمله الترند اللي كان مكسر الدنيا. احنا اتأخرنا عليه وما عملناهوش. انا بصراحة عملته لوحدي قبل كده وعجبني، فحبيت ان انا اعمله معاكم. فقبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا متنسوش تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. انا هعمل النهاردة ايه؟ الكباب التركي او الدونر التركي. هنعمله كده بمقادير سهلة خالص وبسيطة ان شاء الله يعني تعجبكم. يلا بينا كده نشوف ايه اللي عايزين، المكونات اللي احنا عايزينها. محتاجين ايه؟ محتاجين لحمه مفرومه نص كيلو حسب ما يكون. انا دوت نص كيلو لحمه مفرومه. معايا بصلتين ومعايا معلقتين زبادي والبهارات بتاعتي، ملح وفلفل اسود وكزبره وكمون وقرفه. بصي القرفه قد ايه؟ قرفه نص معلقه قرفه صغيره وبابريكا. ماشي كده. يلا بينا كده كل دوت هنلموه في الكبه ننعموه خالص خالص، وبعد كده بقى نشكله مع بعضنا. يلا بينا بسم الله الرحمن الرحيم. نجيب الكبه بتاعتنا كده وننزل كده باللحمه المفرومه بتاعتنا وعليها كل المقادير دي كده والمكونات دي مع بعضهم، ونضرب كويس قوي. انا هضربها بقى وبعدين نرجع مع بعضنا نشوفوها. اقول لكم كمان لازم نحط مع بعضنا كام فص توم كده اهوت. انا ده التوم عندي مفروم، ما عنديش فصوص، فهحطه ده مجففاه، فهحط كده في مقدار على النص كيلو هحط بتاع 3 فصوص كده حلوين كبار. نحطهم برده كده في الكبه كله كده مع بعضه، وبعد كده نشغله بقى الكبه عليه ونعمل الخليط ده خالص ونشوفه مع بعضنا عامل ازاي. كده ده منظر الخليط بتاعنا بسم الله ما شاء الله عليه. شايفه انا عاملاه كده ازاي اهو؟ شايفه المنظر ده اهو، ناعم كده بالمنظر بالطريقه دي. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ اهم حاجه عايزين ورق زبده. ورق زبده، نجيب ورق الزبده بتاعنا كده الرحمن الرحيم اهو. هيكون معانا كده قطعتين. احنا هنستهلك ورق زبده كده شويه يعني، معلش يعني. تعالى على نفسك كده، عايزين ورق زبده حلو. نعمل كده، نحط نقطه زيت صغيره كده، نقطه صغيره خالص، وندهن كده فيها اهو. وننزل بقى ايه بكميه من الخليط بتاعنا ده كده ونفردوها كويس قوي بين ورقتين كده مع بعض اهو. شايفه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ننزل كده ونجيب الورقه التانية كده، ورقه تانية كده عليها قدها كده، ونفرد بقى مع بعضنا. نفرد كده كويس قوي بقى، نفردي كده كويس بالراحه كده. خليها رقيقه خالص خالص خالص، عايزينها رفيعه خالص على قد ما تقدري رفعي بس كده اهو. نفردوها كده مع بعضنا كويس قوي. بس بتبقى سهله قوي وورقه الزبده عليها كده اهو. تفضلي كده فريدي كويس قوي. شايفه ازاي؟ ومعانا الصينيه بتاعتنا، معانا بقى فلفلتين كده اهوت ولا طماطمتين نشويهم كده واحنا مدخلين الصينيه الحلوه دي الفرن، وبعد كده نضربوهم كده مع بعض بقى ويبقى صوص حلو قوي. بصي شايفه؟ رفعي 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 على قد ما تقدري، رفعي رفعيها كويس قوي. اهم حاجه ان هي تبقى رفيعه قوي اهو. فريدي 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 على قد ما تقدري كده. انا خلصت الفرد بتاعه وشلت ورقه الزبده اللي من فوق. بسم الله الرحمن الرحيم. بصي بقى اللي فيها عادي كده اهي اهي. شايفه ازاي؟ اكنك بتلفي سويسرول اهو. شايفه؟ بس كده. ونروح جايين كده بقى في صينيه معانا كده ولا في صاج ولا اي حاجه، ونروح حاطينها. ناخد كده ونروح حاطينها كده. انا حشوي جنبها طماطمتين كده وفلفلتين اهو بالمنظر ده كده. حطيها ونعمل برضو غيرها. نيجي كده اهوت برضو تاني اهو زي ما احنا كده شغالين اهو. معانا برضو ورقتين الزبده بتوعنا اهو. وبعدين ترش رشه زيت صغيره اهي، ونفس اللي عملناه نعملوه برضو في ايه في التانية لغايه ما تخلصي الكميه بقى. تعملي لك رول 2 3 حسب ما تعملي. خلاص كده اهو. انا وريتك كده اهوت الطريقه اهي. برضو هفرد التاني وبعدين اشوفوه برضو واحنا بنشيلوه اهو اهي. تنزلي كده كل اللي معاكي. شايفه الخليط ناعم ازاي وجميل؟ شايفه الخليط عامل ازاي؟ بسم الله ما شاء الله عليه. واللحمه لازم تكون معانا متلبسه او تحط لها حته دهن، بس انا مش حاطه لها اي حاجه عشان انا اللحمه بتاعتي اساسا ملبسه
ماشي. هنيجي كده بورقة الزبدة بتاعتنا برضو ممكن كده ندهنها نقطة زيت صغيرة اهو، عشان التانية لزقت مني بصراحة، فعشان كده قلت ايه اوريكم برضو دي اهي. برضو تدهنيها كده عشان تفردي، عشان ما تلزقش معاكي قوي. يا اما تحطي على اللحمة بتاعتك اساسا نقطة زيت اهو، تفردي كده وتحطي نقطة زيت كده على كل الورقة عشان مفيش حاجة تلزق منها اهي. شايفة؟ ادهني كده كويس قوي. الورقة الاولانية لزقت مني وانا شلتها واحدة واحدة، فحبيت بس اقولك ان انت لازم تدهني الورقة بتاعتك كويس عشان مفيش حاجة تلزق منك. خلاص اهي برضو الاولانية اللي احنا دهناها اهي، ادهني كده كويس قوي بس، وفريجي بقى كويس. ادي بقى الورقة اللي احنا دهنينها، ادي الوش اهو اللي عليه الزيت، ونروح عاملين كده ونروح فاردين اهي كده اهو. بتبقى سهلة قوي بقى بصي اهو، بايديكي تتفرد، بس انا بقولك ايه يعني لو انت اسهل لك يعني كده اهو اسهل اهو، قوامك كده وتفردي بس كده. خلاص كده هنفردها كويس زي التانية ونلفوها برضو، ونعمل ايه بقى، ندخلوها الفرن على طول. هتقعد لها في الفرن كده ممكن ربع ساعة ولا نص ساعة وتكون استوت، وكمان يكون الفلفل والطماطم اللي معايا دول يكونوا ايه، يكونوا شوي. تعملي لها بقى جنبها حبة طحينة ماشي، رغيفين بلدي كده حلوين ماشي، طماطمايه وخيارايه، صوص الزبادي اللي هو الزبادي والمايونيز مع بعضهم. انا كنت عاملاه قبل كده معاكم في الشاورما بتاعت فتة شاورما فراخ، فاي حاجه كده بتعمليها معاها بتبقى حلوه قوي. خلاص كده ادينا فردناها كويس، ونقفل بقى كده برضو. نشيل الورقه بتاعتنا بقى، بسم الله الرحمن الرحيم. يلا بينا كده نشيل الورقه اهو عشان نشوفوها ورقه الزبده بتاعتنا اللي احنا شلناها تبقى عامله ازاي اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفه هي عايزه كمان تتفرد تاني اكتر كمان عشان هي لسه تخينه اهو. بس كده شيلي بقى كده الورقه بتاعت الزبده، بصي بكل سهوله هي عشان ادهنت زيت. شايفه الاولانيه غلبتني شويه، لكن دي لا الحمد لله. الواحد برضو لما بيعرف غلط عمله لازم ان احنا ننوه عليه ونقوله ان احنا في حاجه غلطنا فيها، فعشان كده ايه نعمله كل حاجه صح مع بعضنا. بسم الله الرحمن الرحيم. برضو نفس الكلام اهو، هتلف كده اهو، شايفه ازاي اهو. ونجيب الصينيه برضو بتاعتنا ونروح حاطينها فيها. خلاص كده بس، يلا بينا نحطها في الصينيه ندخلها بقى الفرن اهو. اهو رولين حلوين كده زي ما هما كده، ندخلهم الفرن بقى، والفلفلتين دول يتشووا معانا، وفلفلايه حاميه كمان، والطماطمتين دول، وندخلهم الفرن يطلعوا من الفرن وهما مشويين، وتكون الكفته بتاعتنا اتشوت استوت برضو الكباب بتاعنا او الدونر بتاعنا. وبعد كده نشوفوها بقى مع بعضنا هنقدموها ازاي. طلع من الفرن ما شاء الله عليه. انا بقى الطماطم بتاعتي اهي، شايفه الطماطم هي اتشوت، بصي شايفه القشره بتاعتها بتطلع ازاي اهي بالمنظر ده. قشري كده اهي في ثواني كده اهو بيطلع قشرتها بالمنظر ده كده. وبعدين بقى تضربيها في الخلاط بقى مع الفلفلتين، او تهرسيها كده لوحدها مع الدونر كده اهوت في الساندوتش براحتك خالص، اللي انت عايزاه بقى اعمليه. بس انا ايه حبيت اوريكي ان هي بتتشوى وتتعمل ازاي، بس انا عايزاها بس تبرد شويه وبعد كده ابقى اقشرها ماشي اهو. ومعايا كمان الفلفل بتاعي برضو، انا عايزه بس اطلعهم كده بعيد عن الصينيه عشان نفتح الدونر ده كده وهو سخن. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله عليه. بصي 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 شايفه الجمال، شايفه طبعا هو سخن قوي فلازم بس يهدى شويه كده، بس انا حبيت اوريهولك كده وهو لسه طالع من الفرن عامل ازاي. شايفه الجمال بتاعه اهو، شايفه المنظر اهو. هتقطعيه بقى انت كده
اهو. عايزه تقطعيه بسكينه ماشي، عايزه تقطعيه كده اللي انت عايزاه بقى، بس هو سخن خالص. بس انا قلبته هنا ليه؟ عشان ياخد الصوص اللي في الصينيه دي كده يتطعم بيه. شايفه؟ يتقطع عشوائي خالص كده اهو. شايفه؟ انا بقى هعمل جنبه حبه مكرونه، عيش تورتيلا وتلفيه بيه، طحينه، عيش شامي، اي حاجه بقى موجوده عندك. شايفه الجمال اهو. بصي شايفه رقيقه ازاي؟ بصي الجمال بتاعه عامل ازاي؟ شايفه؟ بصي شايفه اهي متماسكه ازاي ببعضها، ما اتبهدلتش مننا ولا اي حاجه، وريحتها ما شاء الله عليها. فانت تقطعي بقى كده وتحشي زي ما انت عايزه بقى، تقدميها زي ما تقدميها. ماشي. انا بس هسيبها تهدى شويه وبعد كده نقدموها مع بعضنا على طول، ونكون عملنا حبه طحينه وضربنا الصوص بتاعنا بتاع الطماطم دوت والفلفل، ونكملها مع بعضنا بقى. عمل بينا نحضر الدونر بتاعنا بقى كده دوت الكباب بتاعنا، نحشي بقى سندوتشات، نعمل اي حاجه. بص انا قطعت بصلايه كده مع طماطمايه، وحطيت حبه سماق وملح وفلفل ورشه كمون ورشه زيت، كل خل مش حاطه زيت، ودي طحينه. وده الصوص بقى اللي انا قلت لك عليه، اللي هو الفلفل والطماطم اللي انا شويتهم وحطيت عليهم نقطه زيت صغيره وفص ثوم. خلاص كده. ومعايا بقى اهو الكباب بتاعي، بصي ما شاء الله عليه عامل ازاي. شايفه الجمال؟ بصي شايفه طري خالص وجميل قوي. ماشي. بصي معايا بقى كمان ايه، معايا كنت عامله معاكم قبل كده العيش بتاع المدارس، بس انا عاملاه بقى كده اهوت النهارده، عاملاه بالطول مش عاملاه مدور اهو. فاتحاه كده اهوت بقى، واحشي بقى السندوتشات بتاعتي. اعمل بقى اي حاجه، احط بقى حبه صوص، حبه سلطه، اي حاجه كده اهوت ايه. بصي ادي حبه السلطه، ادي الطحينه، ممكن كده اهوت نقطه الطحينه كده عليه. ماشي. ايه تاني؟ وناخد الكباب بتاعنا كده برضو اهو، نحط كده ونحط نقطه صوص كده اهوت عليه اهي. الصوص بتاعنا برضو كده اهو بالمنظر ده كده. بصي شايفه الساندوتش عامل ازاي اهو. حطي له حبه سلطه تاني. شايفه المنظر كده وجماله. نعمل كده ماشي اهو. تاني واحد كمان، نحط الجمال ده كده اهوت، حبه طماطم حلوين كده، ونحط حتتين الكباب بتاعنا كده اهوت المتقطعين طبعا عشوائي خالص، ونحط عليه الصوص اهو، ورشه الطحينه. شايفه الجمال؟ شايفه السندوتشات عامله ازاي؟ نحط حبه طماطم كده ولا حاجه. شايفه المنظر بتاعه عامل ازاي؟ بصي السندوتشات دي كده، ايه رايك في الجمال ده؟ كباب ده ولا مش كباب؟ شايفه الجمال بتاعه عامل ازاي اهو. بالمنظر ده كده بقى تقدمي، عايزه تقدمي برضو كده. بصي عملت حبه مكرونه كده حمرا جنبه، نحط كده كام حته عليه، حبه سلطه، حبه طحينه، اللي موجود عندك بقى اعملي اهو. حط له حبه طحينه كده على وشه اهو، حبه سلطه برضو صغيرين كده. شايفه المنظر برضو كده اهو، حلو قوي اهو. يبقى التقديم بقى زي ما انت عايزه. ماشي. انا بقى كده اهوت خلاص، انا كده هقدم لهم بقى خلاص السندوتشات بتاعتهم، بس انا حبيت اوريهولك. وكده خلاص خلصنا بقى الوجبه بتاعتنا. الكباب بتاعنا بقى احلى حاجه، احلى دونر عملناه واحلى طعم كباب. جربي كده معانا ان شاء الله يعجبك. بس المكرونه معاها يعني طبق مكرونه وجبه كامله متكامله. عايزه بقى تعملي سندوتشات، اللي اعملي اللي انت عايزاه، بس جربيها كده هتعجبك قوي. ولو عجبك الفيديو بتاعنا متنسيش تعملي لنا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.